اصدقائي، عوده في هذه الطريق ديال المطار، وواحد الشرقي خطير. والشرقي في طنجه كيعني الرياح الشرقي المعروفة بكونها سخونة بزاف. كنظن دابا كنخرج يدي من السيارة فران على برا. حسب النشرة الجوية اللي شفت البارح، ان اسخن نهار غادي يكون لحد الان هذه السنة، عرفتي 39 40 في طنجه راه c'est infernal. علاش؟ حيت taux de l'humidité هنا طالع، اللحم ديالك كتبقى تلصق هكا، الرطوبة طالعه. بلاتي نشد شوية السلاجه الريح. Donc غادي نخدم شوية la clim. الحمد لله على نعمه. Donc دابا فين ما مشيتي الحرارة حتى في طنجه. وطنجه واحد المسالة دابا اللي كيعرفوها les Tangérois Tangéroises هي. Alors في عوض نجي من طريق الرباط لان منها جيت، غادي نشوف هاد الطريق اللي صوبوا جديدة فين وصلوا les travaux. غادي بواحد السرعة صراحة اول مرة كنشوف هاد السرعة هادي، غادي بسرعة كبيرة. Mais الخوف هو انه هاد فهمتي زرب تعطل. شحال les voitures هنايا ما غريب inexplicable اش كيديرو هنا. قلت لي بغى يجي لطنجه بالحق éviter هاد الوقيته اللي كيكون فيها الشرقي، راه ما تقدرش تبحر والو، كون هاني.